السلام عليكم. اليوم غندويو على ابراهيم دياز اللي الصراحة محقور من عند المدرب انشيلوتي، كيعطيه دقائق قليله وهو حاليا افضل من بعض اللاعبين. بمجرد الدخول ديالو في الدقيقة 84 وبعد 4 لمسات فقط جاب هدف التعادل في الدقيقة 87، وهذا الهدف هو اللي ساهم في فوز ريال مدريد بحيث كان متأخر بهدفين لهدف واحد. وهذا الهدف خلى الفريق يقلب الطاولة على المانشستر سيتي في الدقائق الأخيرة من المباراة. وهنا غنشوفوا الهدف كيفاش جاب العرض البطيء. ابراهيم دياز عطى passe في العمق لفينيسيوس، فينيسيوس تار كرة والحارس كيتصدى، وابراهيم دياز في المكان المناسب سجل هدف اللي غالي بزاف للفريق ديالو. نتمناو من المدرب انشيلوتي يعطي دقائق اكثر للاعب ابراهيم حيت يستاهل، ولاعب كيعطيك الحلول. وفي الاخير ما تنسوش الاشتراك في القناة ومتابعة الصفحة لكي يصلكم جديد الكرة المغربية والعالمية، وشكرا.